بن كيران؟ كنعرفو. كنعرفو ياك. ملي كيدوي كيقول لك انا جاي نصلح، جاي نغير، ولكن كاين واحد الحاجة سميتها التحكم كتمنعو. شنو هو التحكم اللي كيقصد بن كيران؟ بالنسبة لي انا، بن كيران هو حتى هو من ادوات التحكم. التحكم في المغرب هو المخزن اللي كيحكم، وهذا المخزن كيستعمل بن كيران، كيستعمل عباس الفاسي، كيف غيستعمل من موراه شي واحد اخر. وبالتالي بن كيران والحزب ديالو وهاد الاحزاب اللي كتشارك في هذه اللعبة السياسية كاملة في المغرب، يعني اللي كتشارك في الانتخابات كلها، راه هي ادوات ديال التحكم. تيقولوا بن كيران هو افتراء ان كاينه جهة معينة كتمنعه باش انه يدير الاصلاح. هذا كله افتراء، ان بن كيران طلع، اللي طلعوه هو هذه الجهة هذه، هذا المخزن هذا اللي حاكم في البلاد هو اللي طلع بن كيران ولا يطلع غيره. وهذا الشيء كيديروا بن كيران غير زعما كلعبة سياسية باش يبين comme quoi للشعب انه هو باغي يصلح، وحيت فشل في الاصلاح ديالو كيبرر الفشل ديالو بان راه كاين جهات خفيه، تماسيح، عفاريت، ما عرفتش داك الشيء، هما اللي كيمنعوه، في حين هو راه هو اصلا جا باش يطبق داك الشيء اللي كيطبق فيه دابا. راه كان خصو هذا الشيء اللي كيديرو دابا، راه كان خصو اللي يديرو، وراه نهار غيسالي منه غيجيب واحد اخر في بلاصتو. شكرا لك.